عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه وعن المثيل وعن النذير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا عند ربنا محمدا رسول الله صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين والجزاء. ثم أما بعد، بالبداولي في متسرقوا بالبداولي ومتقبلا الخير كم يفل بورلي كتكريكو تبدا وقلب التي يبيا زعدا كم يفل الصلاة كتكريكو تيتو كتي يبيا كتلي تبدا وقلت يبيا كتلي بركم مكالا في بمجا سبتنا من التبرا بمجا تنبا ستبرا بمجا يستبرا بركم تبدا وتمو على فيه كيف تنطور القيامة تنتير آدم زمن حنن الزور فانجون المسلسي كبير نعمة نعوبة بنعمة لكن مسلموني تتبدا وزن من المعكري بلبوني نعون تكرجل بفوهيا تبا تيما تدال فجما أفاجرا تبدا وزن تالي تبدا وزن نبوه na wuce kargela wafuhiya na wuce ka fajira to shi ma gela rawdatan min riyadil janna na wunda ta gela hufratan min hufarin niran wa babu shabdaliya wa bi shabdaliya na wuce da zata ya kasa wannan buka zamban aljanna fure da sura ta atirta ta dalfa haji umar yani لو بي شيخ سعيد عمر لو بعض من بعد كم تسور تبدا وتر بزادا وتر بتايا تبدا وسم من امبو دا وتر كرجلا بفويا تبا تدالفا ذات ولد آدم لو بعض من كم لو بي من كم تبدا وسم بزادا امبو دا وتر كرجلا بفويا تبدا وقلت انتم باتما da alfajama haji isa bello do papu ban kali do ke ban kali da da wuce da taya da wuce ban ko da sauran da wuce da alfakan ba bai zaba sai dan zaman da shaba da tabbatar zaman da shaba da sauran da wuce ba za da wuce da taya da rakatul lamlatin da du'a انتري تدعى الفرقان شيخ سعيد ابو بكر زكريا شيخ تنقو ابو بكر اسحاق الشيخ عبد السلام احمد تصور انتما دعوة تربا لا فيه دعوة بابا البركة بجي فيني تبا دعوة تصورة كل بجي فيه تبا تبا دعوة لفظ بدا لا فيه تبا دعوة نفقة تري تدعى الفرقان بكر سيامك لا فيه دعوة بزا تبدا وتبالا في نفسك تبدا البركة تبدا وزمتنا بوكة تبالا في لك تلاسونا دعاء انتري على جابر موشي كسونا دعاء على جبال توم تبدا وتفهم وزا من تقول تنكياما المسلسي داوتي البتايا داوتي البتايا داوتي على جيلة بفوهيا الأجاب لجابري
الجبار كل سنة دبالة سنة تشور دبالة وتبع تدين كرة بلا دبالة وتبع فيه نعو كابا البركة بجفياني دبالة وكل بجمجة تبع نعو كل بجية تبع بفور بقابة دمتور نعو تلبتايا بحسك بلا بياني نعو تبع فيه نعو كل بتبين بجاسا لذلك تشور دعاء التري يبقى كذا تكسر أدعترو كذا أدعتري يبي دكبا ندا أدعتري يبلا مسنا كذا أدعتري يبلا تونا يبني لنا يبيونا يبكم بنا ديا نادر القرب على سا نا كم تنتون تسوا أدعتونا وتبقى بموسيلي نعود بقى البركة بجيبيني تبدا وكل ما تشدين يمتا يكون ولا لو قرب على الزا ببلا لنا لو قرب على الزا بقرب لنا لو قرب على الزا تشور تبدا وتر بزادا وتر بالا في تبدا ولي كل ما تشدين يمتا تبدا ولما تبين بكت عليه أجسادية أجابته تشور تبدا وتر بالا في داو بابا البركة بجفيني بدأت لكم داو يرقب لتبع داو كل مكة يالبو داو عقل بابا وزابير تبدا وتلو تالي داو سمو نبو تبدا وتكرجل وفويا داو نقل يشيمو وهو كتكرجل ودلسوت يلنا داو نمبل لتتي نبي مسلمي أدعى سنة الجري داو يقول باوسا تنسولي تيلملا القرآن كوني سورة البقرة كتبني ما زلت قبلت ما داولي كتنامت لي داولنا وكتبي نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولكل وجهة هو موليها نعم فاستبقوا الخيرات نعم أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا نعم إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم وخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. نبي مسلمي آية وقت تربي كانت يقول هل الزواج فأنا أولد تطلع بالي الأمة سبن قرزا الأمة نمكوني بداما لبشريعة كمن رابوية لسم الشرائع مختلفة لأنها فروع والدين واحد شريعة ديانة بنتبن أما أدين تجل زعجرة أنما وبنكر الأمة بنكر معزا بداما لا بالشريعة نبدا الجملة بنفور الجملة الباشية كانت منا ونتر في الله بللا كانت يلنا لما زو فاستبقوا الخيرات تنم يوم الخير تمبوني تنجلتون بشي تنم يوم تنبدا ولي يللا ومسري كان
كثير من الزالة بلنا طول طول جل ببرجرة كثير من الزالة بلنا طول طول كم أنتم دا نسيو شكيابا كياما مامي أكو تويل بنا كوشيا سوان كلي يلو كوشيا أنساتي نتبدل شام دتولاتي تبلك كما كياما بديني كتبنا ويا لنا كان أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا أينما تكونوا لون كم يمتي يأتي بكم الله جميعا فمن أقول يا سعيا نور لحمة الساسة وتولي للحساب والجزاء واللحمة الساسة إنك حسابي حساب ما جاء سيوم قلب سيوم بعد كجلا يلا يكوني إما إلى جنة وإما إلى نار إما كاسلم الجنة دل يسوتوشي دعوتك الجنة بيكا سلم كسافر لا دل يدعو سجيشي جهنم دعو قلتيو كم كتلت ما دعوتك لا بلقبي لولا كنتم بي دعو نوشتنا كياما وانتهت دادم كنوزل كل ويمبي قال لنا ما تعند ما دعو كتوتو لك يابا ناوم الله على قولي ثم وينجبك للصلاة كنكو كنا يكون فأتبرع وجاب زهور البلدي قال ثم إذا شاء أنشاه من ناوية الفرع وهيسة اللحظة تسالغيه دوزو آدم دمرك من بلا دمرك توقوني سورة آل عمران آية بني ينشات البرد والناوري واللحظة تساسة وتولي في على كيامة كي يقول النبي ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا تيونا ربنا تتوبنا ولي ربنا يا جم النفسي إنك جناولي جامع الناس أجر ويا اللحم يربسا جامع الناس أنت ويا بنات الناس فوني ما جرى الناس ما فوني بقيا تقول بناولي آيام بلا قوتنا لا بلي نوانا وجل توم شو مسير اللحم يربسا سبي على كيامة إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه أيرتو مشو من يلعن دادم وسا دام كياما دم سلسل سرسل نكام نتيه نكامي سرسل كارني شاد ردا واللعبة تسا ما دي مسلمي نبي صلى الله عليه وسلم وتولى بلي انتو قد اولي اللعب تشام ناوند سبن سلسل ولا ويومك بلي دادم يفرجايا بس دادم وتبلني تنبم وعدا وساء أن يحيي هذه الله بعد موتها وساكن أولا يبني تنبغو دادم تعملوا دادم يقول بك بالقربة تنقم على الرزاق قرنا يقول لك ولا كنت بدا والله اللحم تنبغو ولا كل الله يلا عليه
تنبعو نقم تنبع ما الساعة تنبعون حنكر كتوجيه حنكر يتيل بالساعة نرد مدى وتوعد محمد ويراها يسفوني قالوا مدى وياه عدم صلى الله عليه وسلم يليا ليس شيء من الإنسان إلا ويبلى إلا عزما واحدا وهو عجب محمد تكون دول لحل نعود بورنا سلسلة عدم لا يرى لكم بالما فيه يركب الله الخلق يوم القيامة قلنا كداوسي زمني سلكم نبلغ ويسلح يداد بها قبلتما أي يرى فوقرسي يلنغا يتم هنكالنا درجة كتلا نولي فقر يكون نادي القوة جردا ويهلجبرا ويهلجبرا إذا لسوا ويسونوا سلبولو لا يجبرا ويتقل يلمو أين يبتلمتين فومي ويبرلي يلا يقوم تبقى لدي يما سعب السيدي النما كتبكي قال يكسابا ملك ما نغلبا كرمتل بلبو ديبتل بلبو قال يكر كبن دكنا تبقل يلا بنباني كل ما يلا شما لا كاسي يلا بل ربيعك ياما سرسبو كدن بمولي تنبان بمولو adam kam na wanda da ba wasa nduma da won mo ga tan ban dem tan bo ba aya annaba wasa tan won to yi ba sa ba wala ba ay kibo kala bi ko ba so ba so ba sa la ka yi ba adam muhammadu mursa nduma da wato la bai shale ay zai wo ballo bole inna assalamu alayka ya rasulullah بي أيضا صلاة تو أنتما دعوة كم كمزة صلاة معنا تتو بالبالي أمين وسلم أنتما دعوة اللفظة كبيرة تو قول لفظة سلم بابا بيهم لي نعوم ورتم بني نرتم أنما وننبنا إن الله تعالى حرم الأرض أن تأكل أجسام الأنبياء نعوذ الله أن نبا وننبنا أن الحرام تتنبت نور المعبا نور المعبا نظر نبي مسلمين نرجع زرسمنا وتونسا يا كم تمنى وينزل كتسا يسبي على القيامة دمك آية ما هي ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه ينتدوها ينتيونا ينتيونا سو ويلعمل الرساسة دبزر ونكارنمو دب يقياما كي الولد ياغا إن الله لا يخلف الميعاد نتمنى وجلتونا سو ونبفكر على الكولي لا يخلف الميعاد ناوم باء الكولي نور يست الساعة هل كم يحسبوا دا دبا دا زرسر زموما كان تبا دا ويا نوصل بولو نو دم يا سايا نسال دم بلا كم يحسب تنين دون بيدو لهمو دم يحسب كم شاكا أما ينتبه دا ولا دنيا الساعة سو كم بلا دبيلا دكو لا يساعدم دم دم يساعدم دم صبرتو دم بمتبا دم كأمي تبا البسمة يه بيجي توبريت ما سو كتو توبريت كسو توبريت كم يزعيني دنيا الساعة قالوا نكاني من سلام ما ينبغس إني نكسيا بلى قادرين على أن نسوي بلادا من ناو جل التورا من توبتها بهم تنتظر وانا لسببا ناو نوبتها بليا ماما قالوا يلي لماذا أقول القول دول لعمة الساعة ولم تندم لما ولا أنت سمي قلم كم نتيجة دليل أنا براي بقولي قبل
nahi ka ko se ye ko to wo zambahi la bi so zamba ba wo yisi da kiyama wo yisi da kiyama dozo musul su hame ba ya zamba ya kan da ya faci ra nahi dia mola di la yule dama wanda ma ko ya wai ya ba ya ba wo ya to ya ba me ya to la yule kasu go ko رجل رفع أكلته إلى فيه فما يطعمها وقلبه الله وبالتالي كشيا ما يسلفه أنا نوبة على تا لأن يبقى قبل نيم يلقون تبع تلي نرى ما كونوا وما نبى لمن ناقي كان نيمونوا كتبك كما كشيا ما يسلفه أقول لك كم من يلاجبه aya da ne yele to selo ma dem ye ki amani yi se so ko be ba bam tem ka ba ka se pa la se la so bam tem ka ba ka se yur la ta bam tem ka ba ka so ko la en se do pour le de ka re do lo ka ki amani se le ko ba ko ada da ne sa ba ni kan pam ka to won ka to la ilaha illa allah كيف نركب كاتوم كسوفنا الله لا تقوم الساعة حتى لا يقال في العبد لا إله إلا الله كيابا بيسي نعلى الدنيا كبرزي لنا كسوفنا هي لا إله إلا الله لقوله لا تقوم الساعة حتى لا يقال في العبد الله الله كيابا بيسي نعلى الدنيا تكبرزيا كسوفنا بولا داول سوكا يولا بولا يلا تبي يبدأ كبولا كاره da da mutum da biyar da sama kakka kuma yanda ban bo wasu ko kiyama ya isi shiraru nas din sallam za su abjiyar bala wayan tada ka kamo to da tabbo ga duban da wannan mawtira da labar alquran bone wa nufikha fi sur فصعق ونفخ في السور نعم فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. قال سمعني ونفخ في السور كما تلك كامو فصعق من في السماوات ومن في الأرض مكبر سبنا لقوين مكبر تبنا لقوين كمزاكي صعق من اللغة على سبيل المثال دادرت يبدأ الدهني كفكرة تنفذ الصوت دادرت يبدأ القاتل إنه إما يلك من اللونشي إما من متكياما يسلوك بكرزاك إنه يلالا دادما يبدو لا أدب لسبناني كما فهمك كاما ما بمسلمي كنفولا لا دادما يبدو للولي كما فهمك كاما يغبرا مولا ينم ينبغيا تلمانا هو اللي بيتعب فصعق من في السماوات ومن في الأرض سبنا لكم إزابا بيتبنا لكم إزابا كمزاكي ليون نعون إلا من شاء الله نعلى نعون بنا صديري كان صدر بيري نعم صدر بيري كما ينقل السكام على ملاك بنهمو ملاك بنهمو أفسبيل نلا لهور العين بعضيها أفسبيل لنا كان دبنا أول بحي ملاك إسرافيل وككل عليه هل مات من في الأرض مكبة بن بكيا على أرض سكان دبنا وما ككل يولد الدنيا الساعة شرب الصعود كإسرافيل بقي جبريل وميكائيل وأسرافيل وعبدك الخاشع خادم بين يديك ملك موت يرمى دون ولد يفيرا إسرافيل ونفهم كتابه أفر ما حديث بالكما يفهم نالا سيليا دانسل كونيا نبكا نمر سو سامو كوبا ولا سو سامو ملا أدم ويلو ولا كان يمر سو تلي كمو يفهم كتابه أبوكو وتقولون دلو بلون ناو يلو تيما نرى دولو تولو يوتوها وتطولو تولو يوتوها وولا بوبو نرطو دولي إسرافيل كل داوي تيما دوشون تمنى هو بتيجي على يسوع ساعة كسبيري
وانت كوبون ليس تحصل كايسي علامة بديبيا عجل يا زمان والله تياسي تياتب جهي تياتب دلا تياتب فرصة ببني الملا ياتب جهبا كتبه بدأ فجأة أما لا إله إلا الله يا رب تولي يولي بند كوسي وناوي كفر المؤمن لمن فما نجيلا بل تلت عن ليس نبيا يسر دنيا يتعالى ويرد وداولي إسرافيل نميكائيل نجبريل وين من الملائكة سو من يزال تعوزات ورمو ملائكة موت اليما أفضل يلا نكن دمنا ويلا أقبض روح جبريل ديما ملائكة جبريل يفلي فيقبضها قد يفلها أمين السماء أمين الوحي سفير الأنبياء أنما وزاء بسدني ملك جبريل كون نيرو تيك في الماكتو كان تبدا روبو gon kambe tembali ya ndo sokia go ya ndo bada wole Israfil ne Mikail ne malaika mautu mu kuje sa tongu sa tore mo kan de bada wole ti Israfil ko di ne Mikail ko di kar gugo min da wonko garguba abin da runko malakan mautu tun da amma da bakaro na kamar wani ya kyan mai a sai sai kudin da yile da ba wani yile da garguba da runko hal ma ta kullu man fil ard dan ba mun kan fitin bari ya zo so ba zakiya ko yadda madana lam abqa wa lam yabqa illa abduka al khashi'u ma fi bayna yadayk man babbalam adab so mi babbalam mun da ko bala ya adab tongo mun man be sa sa to no Allahu akbar kan da na wayo to mun ji jalala mut ya malakal maut malakal maut shabakiya malakal maut ada kira ga malakan mautu yau da yau da wanda wanda da yake kibo ko ba ga tuba da musalma ko ba ga tuba da mutabo ko ba ga tuba da wankan sabo in kan sai da wantan tu sabatin da ai ga tuba da wayo la tafukanna min al-maut ma zata wa ibadi kum sai da banin lamma ga yaran dable abalan bale mutu da ga ban ba sai yake kibo بنا ولا كنت على القول سو كان يمكن كون يقبل كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام سو كان من يانا كان يقبل سو كان يمكن نما كون يقبل ساسل متنسيبا نما كون يقبل لو ملك الموت ديالك وجدت دون الأرسمري الجنة من بوم سوري كان باغو يبلي نو تهبلي كان باغو يبلي نو ديالي كتول نو كان يرجعنا بربا ملائكة نسكنا وتعالى نعود النبى عباد مكرمون بصوتنا وتعالى لا يعصون الله ما أمرهم أما كوتين جيبون يفلن نبي مسلم ككبرى تلميو هل كو يرند مداولي فبعزتك وجلالك مفننا والتمسم مفننا والعزة مفننا والنم لو كنت أعلم أن سكرات الموت شديدة هكذا لسألتك أن تعافيني على قبض أرواح العباد مفننا ولا تمسم يرى من المو كان يفلت يمتنا كبيرا بيرني ساي سلام دا يلنتي رادا يفلت دا سورة كمجيسو يفلت كتبنا لا ويلو القول ديال لكم كلهم كوين بالمشير كوين بالموت يا ملك الموت كما لك الموت تعبوا ما من يفلت تنقفوا له كوين يا بابا كدنيا ما بزا لا
India, China, Germany, Australia, Canada, Ghana, Tamale, Mongol, la ilaha illallah. Da dam sem yam yama zanu doyama. Wala kan yam da kawte balare. Mule saba. Ka ka kawte ka ba mozaki. Imma jimtin ya tusimole. Kana auta kawte ka ba ka saki ke mule soki. Ba fara miyaliya. Ne den dalma kan duma da wuyen cheka malaika. Ko bug soya duniya soya sa de tembane insan totala karle bi ku to tembane faso kan so wa humilat al ardu wal jibalu fadukata dakatan wahida naji den dalma fa yawma idhin waqa'at al waqi'a kiyama zan den dalma so kan kiya ngorgo nan cheka anya na wuri cheka ti sisa سكن كي النبي أفرم يليا وبعدما يموت ملك الموت لا يبقى حي إلا الله ملك الموت مجمع نجف الله لك سيدا وكونكو فينظر الله إلى الدنيا كان لمن وكبه على الأرسس كان الدنيا سا تيكي ندمازا دنيا ندبا سوكة بمبا وعراء بلوه بجر سبطا وسناسا كرفويلا بكفويلا كان دمنا ومكوهر الدنيا يا دنيا أين أنهارك يا دنيا أين أشجارك يا دنيا أين أمارك يا دنيا أين الجبابرة أين أبناء الجبابرة أين الملوك أين أبناء الملوك أين الذين عاشوا في النعم وتقلبوا في الرزق وعبدوا غيري لمن الملك اليوم دنيا ساكنة وبارما يعني الدنيا كامو على بها أكل بولا بها تيكل بها يعني الدنيا أتي بها تما سادا بين دبن ولا دبن بكتو تلشي ولا تما زيبا أما ولا شركة يعني الدنيا أين عمارك بداما دلا بدأ دبن يلا ينتجي شبما دلا بما دلا بدأ تندلي كرفولا كان دبن أروى كيان لبيا يا نبي لبيا كبرنا لبيا نبي لبيا كان أين الذين عاشوا في النعم وتقلبوا في الرزق وعبدوا غيري من ناون لا بل بدا كنت السماء كبدين نعمتوني اللي بقر أرزك يكون لنا بيوملا بدي أنا زوما تفسيرمو كي بانكو كون لمن الملك اليوم ملك الناس زوما تفسيرمو نبي مسلم شاطر بوسا دمان بيلا ككرم القرآن آية كان تعا كالانيا كنكم تزاكيا ما دمونا تتوليسي كتسيب تتعمل ولا كتيسي يبقى آية ما هو كذبنا ويا ثم نفخ فيه أخرى نعم فإذا هم قيام ينظرون فإذا تنظروا ما لملاك ما تتغير وابتمسلا كسكمتي دفع يوما تلمنا ثم نفخ فيه أخرى قبل تبقي تمسل جنبه تبما ولا ينيري وين تبما دمنا وين تبما الدنيا الساعة وشكم باتن بنا ندرجله ندرجة بنا بيان درجة تبري كمان بيبقى ندرجة شملا درجة وين نتبري إذا كان يوم القيامة مد الله الأرض مد الأديم لذلك أنا بيا الحديث لي جيما يسري شان دمنا وشكم باتن بنا ندرجة تيلي كمان بيبقى شملا زويلا كاني تيلا كاني كركوتو إلى الوا كان دمنا وشكم سامي سا لازم سا يمين يوتن بلسا أفرم يليا نسامة يمين ماني
إنه الدنيا ساعة ساعة بيا من الفوشل كفوشل الدنيا ساعة تنبني لا كساعة من الدنيا ساعة مبرقة برما ساعة أي كرباني كساعة من باك عليك الوسام تتحتلا كما دلال لما لذلك تنبل ساعة يبقى عدد التالي زمان كان سوسو جمهور الصالح دي بند بدا ونبيا مركبين سوسو جمهور توينا من يومه كارتون صعب قال لك انا توينا من يومه يا دايا دوسين بدا وجهك سامي افر من اللي بتاعتين ده زمان كنتلغي جاتين دا كو يمي وبيباي كتن بلغ الساعه سنبنا يبلغ ناسا قال بمنا ونا ملائكة ما لا تبتب ودم بهراينا دل كتبوني نفحة البعث ترسل ويبتعي كالسكر يسوى بلغ ويبتعي أفرم يليا يطعي يبتبرا ملائكة إسرافيل ونمر كدبنا ويجيسي يلو تبقى كسر ونكو تبقى سكر كما وباك كما كي يروينا دري أيتها العظام النخرة والأوصال المتفرقة والأشعار المتمزقة إن الله يأمركن أن تتبعن بفصل القضاء لا كما يتبقى كما كان يا إلى القرصة النص آية الجيعون بمعنى أولا بدأت تريد وكم بلقوني منهم نائم على ظهره شبه يوم مدوم ويبتلقى كتن بعض الأموال ومنهم نائم على بطنه شبه كم لفو يسوع كتن بعض ومنهم نائم على جنبه صدروا كل علماء كتن بعض أما أجل يرمى منهم من أصبح ترابا تزروه الرياح شبه لا دهو تنفعوا كفوه شبك الدولة نبي مسلمي عيسى ولا وطول نعوذ وحلك نقول وكاله يا إلى كل سنة النقص نزوري دون ولا نقول ننسى كتوع دون ولا إمكانه زوجة سلوى ناوم كوري زانم دي فورو نسوى كم لا مو نبلاني إن يسوى فورو كوبولي ونفوكم سي يلما بلا ما بي مسلمي وبيبلي نيجي بالكم نبيل ولا كم دلنا بومي يبيا أرجع بيبيا ما نذكر غيره لا كان بالكم يمكن تبيا بلني صار كم بالسؤال سبوا سبلا دو يسعو سبلا دو توتلي سبلا دو يبولو دنيا ولا كم بالسؤال كصار كم يبل تبلنا بقول كلامي بيا كبدي كما كان تبادل على جبور دم بطن يا دلوسني تقول بس يصدموا بديري بس وجبنا ما يجي بلا ماليا كصار كم نقول ما زال لم نتنسى مموجر يفعل كمالو بالي مموجر يفعل كمالو مو مموجر يفعل كونن بلا يعلم كمالي دسالنا لو ليا كالور بين سنة النيا تاني سنة من قطع كتلا من بوش ومبو شو كم شو ما بيكره كالور ما باريا بيكره فبسا نبغى نقوله بس شو كم كل يوم شو يجي تسولي عليه كسر كم دين كلا لا دين ربنا ولا ما بارك بس هاي الدنيا لما بيجي مسلم كان يبيع كلا أما شو كتويسي شو كتويسي ذلك سورة ياسين بوني آية سريعة قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون يقول ما كيا كذا دم دويا كنتو كل اللي بلغوني نايا ويتكيتو من بعثنا من مرقدنا تقوموني تقول يحسن مولي مولي يستللا أفضل يليا ندا دم كم يقول ما يجوا نقولني ويندروا تا كمان أي بيت تجارة مستملا لكن يقول ما يجوا كسوكم من بما يحسن أشياء يدبلا
من بعثنا من مرقدنا ولا يستي تطور na wasu wanda ya rano yi saka arsala mun yi sana na wasu wanda ya ra no lami sa wato da ga mutiyar balma wato barbara kan banda wuce ka sokan ne to wabala kunan babi musulmi malaika da mai siya kan banda wuyar malaika da banda ho banda kibabula ne ba da Muhammadu shi sallallahu alaihi wasallam afirka nyemu kam no fo wale sa ka na sunna no pona wo de nguma nyemu kam no fo wale e sabu tora na pa hado da tir mo ayi karuma de na la jibo na ba da Muhammadu sai tu da sa de yawa da mun biyare adam ne ba da biyare adam musa da biyare adam ba ya ba da Muhammadu ba da lo ama kana wote ne ko ma da Muhammadu shi ka ku yo do sele kama ya kunu ba tie bai inshallah la alle dan ba da to sama malaka ni gaibi kan da ba da wani albayi ta ya aske kar ku so shel bolo Muhammadu to ni bani wodo ni bani nabi musulmi kama kana da Muhammadu kan bare انتو وسلم اتمنى هون تيرا لا يسمى ذكي يا مجلس يا ما كان يا يوما لا يسمى اي مجلس الدنيا ساعه توقف ويرا كيف يرا صلى يرا سيرا الله اكبر على محمد صلى الله عليه وسلم ولا كان يرا بالله على محمد سيدنا بكر سيدنا عمر بس سيدنا بلا تويني بس سيدنا بلا تويني أنا سيدنا بلا دا سيدنا بتندا جل كبكوداي كأنا بيجي جلماني كسيدنا بكر بيقولوا تلقو كسيدنا عمر بيقولوا زا كأنا بيجي بيقولوا والله هكذا سنحشر يوم القيامة mana na pona wiye mina Abubakar no ma ke samo mo kana wo yi sita da kiyama Allahu akbar mo kana wo yi sita da kiyama abun da yana age bugala ne yasa mo ke bugala Allahu akbar do ko to so la age bugala do bugala ne ba ta ma sai na bakare wa shukin la narki in chanta sai na mo ko ba shukili sai na bakare in chanta Allahu akbar ala ka bayyane saka mo balle da zo banda ya na Muhammadu sai na bakir bin sai na ko Usman sai Umar sai ba ka ko yi sai na Muhammadu ya yato da wayan yi sai wa bilal ya bin kaina ana awwal man tashaqqu anhu al-abd yawm al-qiyamah wa la faqar yin ma Muhammadu kafariya na wurin sama man yatilgo to bande yan bokato yana wa banda da tilgo ملك المال المسلمة كبير ما يقول يطلب ليلة زيادة محمد ولا تربو أول كلمة أنا يسوق يسبب لما الملك المال ينبوه يمن بديا أنا الملك ربنا ما جاء دنيا الساعة ربنا وقوى ملك كيف حال أمتي دار أمتي الجنة كيف حال أمتي كما لا يكون ناير أمتك بخير يا نبي الله أدى الأمة على خيرني أما كسنة بن دسلي سنة بن دسلي فرما أين يرمى بندو يا سعودي بندو يقول توتلي يقول سكرنا بللا أنا محمد ما كويسي كسنة بكري سنة ماو كأنه ما سيس بللا كويسي كويسي بيس يمد أجر جنة مدينة كان محمد دويا صاحبنا توتي ينسلن دوباتيا صاحبنا توتي ينسلن كم صاحب أما نيكا بسرعة اللزوم بلا مالك كانوا كذا مدينة بلا ما بنساتو يلمغلبا
كبتولا أنا محمد كأنا شك بلال كومودا يبدأ ما يسمي كياما يسمي بلال يعظم كومودا كياما يسيا كتاتا يسر بلنا ما في مسلم كمان أي كودي يبندتي كاتقول لك سوسي كود سبلا لك كتاتا ما يقول كأنا زنب موما كبتولا سولك مكة نمتي تبنداتي يلمال بامون أدم سو مكة تبندات لا إله إلا الله كان يسمع بلنا من الله ولا سجون بلنا من الله ولا دنيا يا نسو بس سما سا سكر يسمع ويبلغ كفاية لبند ساملا دا يسمع لا سكر يبلغ ما زمان نولي نما تمسو نيجي سلام مرسادي اللبنا أزام سلام مرسادي اللبنا أبوكم سلام مرسادي اللبنا أتوركم سلام مرسادي اللبنا دا يسكي أمام نبي مسلم سبحان الله شكايلا أدري ملتي يسمى تبيسمو كما تبيسمو ما إنما نعوتي لني سلم نما كم يبوهنا تيجا آدم كأنجلا نون يبتيجو تيجا آدم ولا يلا نون يبتيجو كو يلا مو يدون يبتدال كوي لا أكبر دكتور تيجا آدم كأنجلا كم تيجا دكتور آدم سايا يسلك يا ما كمان تيجا آدم ناديسا وعلى نوري وانتون يجمع وكل نبض يعلم ما بيمسلم كهرب سابلغو شيء كاربو دا دم ساسا يسمى بلدنا دا ساسا أما تلمنا ويا تسبولاي يلا دا دم كمل سقوري كالفراش المكتور دا دم ويا كذا دم يلا دا ناس يلا دم وي كباب من دم زاي يسمى زعبة على كياما أنا ويلو نبدأ دم دربا يا سعيا أبي من أبي أسام ببلسو دبنا يبيه ساتي نبدأ أولي دم كياما ساتي نبدأ أولي سدع كياما ساتي لا كاين بس الفلو كبر جنا ولي ولا كتير نكذا لا نعيما بس وقتنا كونكوا بلا ما تولي برفم دمنا ونم يا مام نبي مسلم لا إله إلا الله كان دمنا ونشك بوم تقول يسا بوم أفضل ما نعوذ جبا كياما يسي دادما نلوسه أنكو يسكر بيتن بريانو سنتوري تيب ما يوم وما سا كياما يسي توس تفسي ينبا بوم ينقل دنيا سا بوم كان نعدكم تلا دنيا تلبو انقل دنيا سا لا ربو ما دهشبو قال لهم ما كنا كذا من يبغى كيس الكورة صوبوا لهم ما بابو بوما ينكر تبنا والدرجات تسلنزا لا لسلنزا بوما ينكر كسوكم كورة كقوما مبيا تطلع تبلورا سنة تبلورا صوبوا لهم ما بابو كبوما كذا دم لا حل لليسنا ولين الحساب كبروا بوم فلا يبتولوا أيون دموما كانوا ندمنا ودر حالا دموما ولا بينقلسي دموما ليه لما كان دمنا وفرنا فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه نعم فضل فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه من نار يسأل عن مطول الساعة لغيني لا نفس الزري زلزل دابا نكرنو عباب فولا ولا لا يبيعونا ولا لا يلي دا دم يسيا كان يمرنا يعي ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. تنكما نبايا الأرض لنحسن بلو لننعو المالك بيان يصفك إنساسا يو عندها تنسلي أما ينبغتم ما بكو تسوز عليسي بكو تسوز عليسي تسوز على مسلمين أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا
شيء بيعمل كنسير فل بقي مسلمين يتعبرني لو نتمنى على بنبي ما لم يكن هو لو لما تبقى لما تأسري بونتا يلي بي بونتا لو انتيا سا كبلانيا مكونا وناوني يسا كيسا بلو مكيزا مبالا جعل كسبها تولكي يد منا ونبيا دادا من دابير كنتم توم جمع لحلك توم جمع تبني من وانتم توسعون او يولي بجرا كنتم دابيرو كما من الكمال وامزم وطالا ولا بجرا ما بيني ما ولا ساتل لاو جري ولا ساتل لاو جري فما سوما بني ولود متوبا ككم درو بارو كل امو به يلبا يبلي ناي مرني دبابون يدبابون غادا كلما باجل فمولي كذا سري انشيري وعيتك شيء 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 كي يلنا ويدي جانا وكلا توني ربلي وتلعنا وحكى الصعد توسع بلا أسينا النبي يوم يسمى وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم ناوسرون أبدا على كريم مديو كقولة ديري كجيلة ديري كزب ديري سبحان الله أبا أسمكم كنا نيجي ناتون كوري دبسات على بناولي مديو ما تيمون سيسمو نابنا كم بمبنا أيقوني دلايرنا أبنا سو دلايرنا كانا يكرينا أبين يكرور نوسو سو كزب بولني دلايرنا تسمو بناولي أبين يكرور فوني كان يكري يما كتمتي مويفو كمكانا كالي كياليرنا أبونا كربلي كابنا تون كوري باكو يسوسو كلايرا ياليرنا بيجيغا سانغا كورو بويا فإذن الله بقى دين مؤرو سبحان الله ويفو بهم أمازا سوكو سميينا يكو جنبتي لنا يكو شو يكو زمتمون دل يتمنى وين يشوف لا نبيرنا وين يفرسلنا يكبتمون نمو مسلمة حديث ميركا نبيري أقول لنا سانسر بن باغي محمد القرآن نحن نقول كما زمان أقول تفسير شيخ عليه شيء فما نقول زكاة كرتي يلا بعيو كوزام ما جنا وتونا كياما كوزام ما زا كوزنا وتونا كياما لا أكبر دي تمام الوقت لو سكر كياما سكر بكرة لا أكبر نبضهما كنا ودي سوريا بيرم ودي كبره كان بنا من ما الذي حملك إلى ما صنع كبجانا نسمع وانشكا شعب التبكو ويرد من خشيتك يا رب التدم تون تريعي كتب تمني باغا لوجلا لرسك يلا بنا مالا مي حكا تمن بنا مالا اكل هنيما ادبيم داو يلمون تدم سيتي انا سما جاء تلك الجنه تقول جنه تقول لا ما كان يلا دسون في مسلم يا بل كم بلا وسعي ندلنا وسل لحم دمسا ناوسل لحم دمسا صبير بوي صبير بال صور كم والله تناول العبد يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء اليوم هم بارزون دمس الزرقاء دمسانية يقولوا صبير صحيح صبير صلاوري دمس الزرقاء يقولوا فارني عايزة تقول هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون هذا يوم الفصل كي جمعناكم والأولين من ناول لهم بيسا يبتلكم يبقى آدم تتو أنا المصابين تعالى أسكتوني يسبس أبناؤني يسبا
الله أكبر na wuzo tena mbao na wuzo msafiri tifikiyama na wuzo tushuhudio kiyama kutatuna abuso alaja abuso okodele ndi bila na wuzo mba na wuzo balati na ungulu wana matu la ya bisa isa katale okodele bankmane bila wuzo balati kala no da do atir Bank of Ghana za Bank of Ghana banzamu na nibun dole mani jama Mr. Abdallah Bele Mr. Beza na wuzo balati na uba mal barka be yefiyane betuma ba da wona mal barka no te pone le raka la so no be da woni entir mum kabza yelle tin adwatu ban bal be kiyama ban mal be kiyama ban yida be kiyama mun kammal kun ko de kiyama da wuce do taya da wuzo ban bo katla no da adwatu to al jama hayenir ko yele tiki bisama madda saya kama ki bon non tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha na wala malaikatu za kan ne ki wuri de ga da sin na wuri ga sa bitonte yo tozo ka dige ni yarma na ozo yina ne baba na ozo tana ngo zubada umar chelo tale wayna na adu atima mabra matuzabla konda ya haji konda ya ozo tale yo kam so ka so to na ozo bada ngo bada ozo bada ngo na ozo tale to no mama kala si ko ida ngo kana ozo do tale o biba na ozo wala si ayyar ka so kala ya na ozo ka so mo kam da ya na mo chafara na mo haje so kana tiye tana addu'atu dumana ugal mo bukata to le kyawa so le ka banale da ugal mo bukata da uzo tele bazada mbo mazaje ki tayya da zan tike sma na ba go bona da bolo yule da woni yo samjele da ba da mi da wata bala fi na de mo la tuyo ko ta ki kina na office da woni samlara to kun mo da daba da wata ta tamiya da wata ba ba kan waya tabba yibata ne yayi bare ba ba kare تمنينا الولا بسنن يرو أفوت القضية ليلة كرسي بسنن يرو على سنة القضية ليلة كرسي بس ما من تقول لي بكلا زوجة كارد نعم ما كانوا تطلع 41 days نعم تعمل 41 years أقول والله يبقى هذا الدنيا يا كوبا إن يوم تفسير كم تبدي سمو نعم يلا تيوم بيس بعدين بس لو زعلت بعد بعدين 20 years يقول أما سلموا بعض كانوا على هيكو تجوا وأنا من دون ما دون جبل يا الخير أو تعرف كذا جبل يا الخير أو كنت لي ماله أو تبتدأ الشغل ما نجي شيء مو بيستجابوا على شيء أكون أو تما على شيء كما البركة وجبل كما البركة وجبل وما على شيء هذا أو شيء تالي أو شيء مدمبو لما أو شيء مدمبو أو شيء كتنا دوا بابا كيما زاد لما أو لحظة على الجنة بوني متبادما وبتروس لما أو لما البركة تمدني وجلنا نبوسه تبتلو ديك يرو يطلع أما داود يوم سنتيلي داود نتزع كتري لما داود يوم تسرقو الخير سلكتي بتلتما أما ذلك عن نبي يلما ينتو من التما كان بتولا دي يا إمام تكتولا كتما كاني أما تنبت تحلل ندوسك أن نبوفما ما كان تمام وتقول الحمد لله تنادى بالشكر يتوصل كاني يبقى جميع يتوصل أما ناوك لا يتم كان نبوي يلبهي ولدا يسر كتب مرلي كمان جل أجلي باهو كتبون تدل بحث كان تماري تنو بعد يلما دوزو كان نبي يلما تي بعد يلما غنا عذاب بيكون أما كتوسون دابه ما كتبرا بقول كريم كتبون تي يلا ماما دي مسوش كتبون دل كتمولي كان ما داو دبا كبسون كتيوكو لا سو بلتا يوكو يلي ناو يكون من دليل تدمع ناو نما لا تتي يبقى ناو زوجتي نبور ناو مال بتبوكاتا ناو جك تتم وناو تما تندمنا ناو تسورا تون كم دن تون تتم كازت نبور ناو بارغ نتتي يبقى ناو بارغ نتتي يبقى ناو دبا بك تسسني تسلما بقول الملا والله بقول الملا مبارا دعاء بنتي يلا ناو مال بتبوكاتا ورona باي اوف ما ناو بقول لك الدنيا زا ناو بقول لك الدنيا زا تبقى بيبقى بدون الكلام ناو تبقى لاسي ناو تبقى لاسي ناو تبقى لاسي تا تيجي دوسل بلا شيء كذا يبتون ده حلا يعني كسرها كذا تبقى بيبقى كأنه عدو عصور بيبقوا أيه شو ده شو كوسو كوسي لا كذا يوسف بعد الشيء تبقى ما تبقى كمان تيجي بقوله كان بعد أودا تبقى كوسي كوسو كوسي نموينو كان أودا يقول لك كوسو كوسي نكروبي تبقى تهين نموينو kana je mtie ndo tiselo ma ni mbuyo kudesi mo ko so ko si ndo dura na he
Daawud yɔba sanfɛle Daawud yɔba sanfɛle ban kuntira ne ban daatira Daawud yɔba sanfɛla Daawud yɔba sanfɛla